بس يكفي إلى هنا، يكفيكم بكاء إخوة الإسلام، كفى غرلغج يكفي. سأحكي لكم قصة سيدي عندما كان يمشي في شارع فرأى بيتا فطرأت في رأسه ونمارق مريت جنب أبواب البيت، بتلكانو دكانو أبوابه دقيت ما في حد في البيت، رجع دخل له المهم فكان دخل إلى هذا البيت يبحث عن زاد، عن أي شيء يرمق سطره الباهت اللذيذ. ما هو الباهت اللذيذ؟ والله ما لي علم. على العموم دخل إلى البيت يبحث ها هنا، وكانوا أهل البيت نائمون، فكان يمشي على رأس أصابعه سخللة. شنو سخللة؟ بهمسة الراء ورقرقة البخللة. فذهب ومشى دلا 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 حتى دخل غرفة نوم، وكان صاحب البيت قبحه الله نائما عليهم ما يستحقون، شابعا راويا، وصاحبنا لا يجد حق قيمة تلفون آيفون. فقال له، فذهب وبحث ها هنا وها هنا حتى استمخج الذهب واستمخج الفلوس، وبينما هو خارج عشت يعرف علاش بكيتو، عشت يعرف علاش بتبكوا. أصح يا جن لا محكي القصة، أنا إذا بكيت أبكي قد أنا داري تمام، بس أي الله. فعندما كان خارجا من البيت دق بيده. شنو دق كذا؟ ايش اسمها هذه؟ مزهرية. مزهرية. فالمزهرية هذه انتذقت إلى الأرض، وسمع صاحب البيت عزت عليك الأوطان. فإذا به اصبروا، فإذا به يصحو من منامه ويصيح بأعلى صوته: يا حسين! مو هذا حسين صاحبنا، حسين ولدنا. فطلع لك حسين. شنو طلع؟ صعد إلى الغرفة حق النوم، والأب داغش بحلوله. شنو الحلول؟ هذا يسمى الحلول، كما جاء في حديث السرعوب بن دبلبوب أنه سمع جده يقول: من مسك بحلول أي شخص حتى لو هو سارق فجزاءه النار، سارق ابن سارق. فجاء حسين وأبو حسين. لا، لم يجي حسين، ذكرت لم يجي حسين، دغشوها الاثنين. فكان صاحبنا يصيح: يا حسين! زين طلع له حسين ولدان، وانه الثلاثة بالدعاء. فكان يصيح: يا حسين دلالك الوحش. فكان حسين يعني خلافه. صلوا على محمد وآل محمد. لا عيش اللغاية هذا قلنا صلوا على آل محمد، اختصار الوقت. اللهم صل على آل محمد. أحسنتم.